مع صغيراتنا في الدكتور كيدز. دكتور كيدز على حياة FM، زهرة الحياة. صباح الخير. صباح الخير، صباح الفل والياسمين. الأطفال هذوما الطيبين اللي باش يعطيوني تصفيقة كبيرة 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 اللي كلها نشاط، كل حيوية كالعادة. احنا في مدينة السبيخة الجميلة، خاصة فيها بنوتة ما شاء الله عليها ومحلاها ومحلزينها. صباح الخير. صباح النور. صباح الفل. شنو احوالك؟ لاباس الحمد لله. نقولوا الحمد لله. الحمد لله والشكر لله. شكرا لله. شو اسمك انت ايتها الجميلة؟ جولي مرزوق. اسمك جولي؟ جولي شكون؟ مرزوق. اسمها جولي المرزوقي. محلاه الاسم هذا، جولي جولي دولي دوري. محلاك ومبنك ومحلى ضحكتك جولي المرزوقي. قداش عمرك يا جولي؟ 5 سنوات. عمرها جولي 5 سنوات. عند ستي؟ نسرين. وباهي ستي نسرين. اسمعني اجا نكلمك، انت تعرفها بالباهي؟ نعرف. قلها عمي الدكتور كيتس يحب يقرا عندك، ما يسالش؟ ما يسالش. نجي نقرا معاكم؟ نعم. هكا ونشي نجيب معايا؟ قل نجيب محفظة؟ نعم. باهي، فيها المحفظة؟ فيها الماكلة. فيها الماكلة؟ هاي. يا اخي انا جاي لل restaurant ولا جاي باش نقرا يعني؟ جاي باش تقرا، انا باش نجيب ماكلة صحية. صار تجيب معايا ماكلة صحية؟ هاي. مثلا قل. تفاح. تفاحة باهية. هاي. بيضة. وبيضة. هاي. حليب. وحليب. اسمعني، انا ما نجمش نجي وحدي، انا عندي اسد معايا، نجيبه يقرا؟ لا لا، نجي. خلينا نجيبه. عندي اغزل، عندي فيل، نجيبه معايا؟ لا. خليه يقرا على روحه هو. لا. إيه. وباهي نجيب معايا قطة؟ لا. باهي عندي سمكة؟ لا لا. خليه تقرا على روحها هي، ما يسالش، ما تخافش منها معناها، حتى الاسد ما يخوفش. لا، ما نخافش من الحيوانات، اما ما ندخلش الحيوانات الماكلة. ما يقراوش معانا؟ هاي. شكون يقرا معانا مال؟ يقرا معانا اصدقائنا. اصدقائنا الاطفال؟ هاي. ايوا باهي، اوكي. نجيب مالا نجيب محفظتي، وشنو اخر نجيب؟ الماكلة. الماكلة، اهم حاجة الماكلة. هاي. باهي، شنو نجيب معايا ماكلة مثلا؟ صحية. مثلا نقولوا نحن الصحية. بسيسة. بسيسة صحية باهي، ومقرونة هكا باهي، مشخشخة هكا. هاي. فيها دجاجة كاملة. باهية؟ باهي. ولا أرنب هكا؟ دجاجة. دجاجة خيرة. هاي. باهي، كي نحطوا فيها نحن خروف كامل. لا. خروف باهي، خروف. هاي. ما يسالش؟ ما يسالش. صحيح هكا. واصدقائنا يفطروا معنا؟ هاي. من بعد ما نكملوا الفطور شنو نعملوا؟ نقروا. نقروا؟ هاي. ليه قبل ما نقرا بعد ما ناكلوا شنو نعملوا؟ نغسلوا دينا. صحيح. وشنو اخر؟ نقولوا الحمد لله الذي اطعمنا هكا ولا، ونغسلوا يدينا، بعد نمشيو نرتاحوا شويه ونشربوا كاس تاي هكا باهي. ها؟ باهي. وتغنينا غناء هكا ولا؟ هاي غني لي. هاي. 7 أيام في الأسبوع نعرف نسميهم، الاثنين والثلاثاء ديما نقرا فيهم، الاثنين والثلاثاء كراسي وكتابي فيهم حروف الهجاء، هما أغلى صحابي، هالأربع حديقة حسات الموسيقى، هالخميس عملي وللنشاط نولي، هالجمعة نهار عظيم ناس الكل تصلي، يا ربي يا كريم يعيش بابا وأمي، نهار السبت والأحد راحتنا مفيدة، شاء أسبوع شاء أسبوع إن شاء الله أيامنا سعيدة. إن شاء الله أيامنا سعيدة. يعطيك الصحة، برافو عليك، ونعطيوها تصفيقة كبيرة كبيرة كبيرة. قولوا لها إلى اللي دكتور كيدز. دكتور كيدز على حياة FM.